تمام مرسي؟ تمام مرسي. حسب كان يعطونا يعني بعدين بيجوا لهون يصفوا على الهجرة، على الهجرة. وهدول الثاني يلي بجر الثانيين. وفي بوابة ثانية باتجاه التيروكسين، وفي بوابة ثانية باتجاه محطة التحويل. إيه، هيك عاملينها تقريبا في 3 بوابات. في بوابة خاصة للعسكري شيء ولا لا. نفسها؟ في بس باب واحد والأمن الداخلي. البواب الداخلي كلها مسكرة. عن طريق الأمن الداخلي يدخلوا. ثلاث أبواب.